هبطت توصل علي من هي. السلام عليكم الأحباب خوتنا، أمسية طيبة للجميع. مرحبا بكم خاوتنا عشاق الصفحة محلات اسطنبول، خاوتنا أحبابنا كما عودناكم الجديد البضاعة كل يوم ال quantité l'affaire خاوتنا بسم الله ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live le maximum، راهي كاينة سلعة هبال الله يبارك ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live le maximum، أوسع نطاق، كاين ال drap، كاين الزربية، des sandales، ال couettes، أسعار ماهيش normale، solde عالمي بسم الله ما شاء الله. خاوتنا راهي كاينه جغجوغه، كاينه سلعه ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live le maximum، راهي كاينه السلعة بال quantité يا بسم الله ما شاء الله. ال partage partage le maximum خاوتنا، السلعة راهي كاينه، دخلت tapis couloir، كاينه ال tapis تاع الاولاد، tapis كوزينه بسم الله تبارك الرحمن. مرحبا بكم خاوتنا عند محلات اسطنبول، السومه ارض و la qualité premier choix. رانا راح نحطموا لكم الاسعار، اسعار بسم الله ما شاء الله. رانا كنا ما نديرولكمش les lives، كنا لاتين شوية، كاينه الضجة خاوتنا، كاينه شوية ماناش لاتين ماناش لاحقين، الله غالب، نعتذروا منكم. رانا رجعنا لكم les lives للعودة بقوة بسم الله تبارك الرحمن. مرحبا بكم خاوتنا، ال partage partage le maximum، راهي كاينه سلعه ماهيش normale اليوم بسم الله تبارك الرحمن. كاينه ال couettes، كاينه ال drap، كاينه الزربيه خاوتنا بال quantité بسم الله ما شاء الله. اسعار دوك تسمعوا اسعار ماهيش normale، اسعار بسم الله تبارك الرحمن. بارطاجيو لنا ال live باك نروحوا لكم منا. كاينه السلعة خاوتنا، كاينه السلعة و l'affaire وال promotion ال quantité، السلعة راهي تدخل بالكماين وال quantité كاينه بسم الله تبارك الرحمن. بارطاجيو لنا live le maximum خاوتنا احبابنا عشاق الصفحة، ومرحبا بكم عند محلات اسطنبول. روح معايا، روح وريلي بسم الله تبارك الرحمن خاوتنا. بارطاجيو لنا live خاوتنا، الزربيه راهي بسومه الصرف ان شاء الله، سومه ارض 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 ارض، تحطيم الاسعار. احليهم ماناش حابين نصور لكم الناس خاوتنا. مرحبا بكم خاوتنا، بارطاجيونا live باش نبداو لكم على بركة الله. كاين tapis couloir ثاني، اسعار ما شاء الله، اسعار جد مغرية بسم الله تبارك الرحمن. سامحي لي، بارطاجيونا live باش نبداو لكم على بركة الله. روح ابدا نفتحوا لهم، ابدا السلعة خاوتنا. tapis couloir ارضه، tapis couloir دخلت لوحدها واللي برا سومه ما شاء الله. des sandales رانا درنا لكم prix imbattable خرطابل، سومه ما شاء الله، ارحي ما يباتش، السلعة بال quantité. ومرحبا بك مدام، مرحبا بكم خاوتنا اللي partager commenter يدير j'aime يربح معنا زربيه كيما هذه. partage اوسع نطاق، المحلات غنية عن التعريف، متواجدين في طريق اللور قدام lycée فرحه عباس في الميل 44، محلات اسطنبول الجديد يوميا والسلعه والبضاعه. الزربيه خاوتنا 180,000 سومه imbattable، كمية كاينه والو، la qualité شعره بسم الله ما شاء الله، la qualité والشعره تاعها خاوتنا 180,000. واللي بغى ensemble راهي كاينه disponible ما شاء الله. بارطاجيو لنا، نحتاجوكم نهار السبت بقوة خاوتنا. مرحبا بكم خاوتنا الولايات المجاورة 58 ولاية، مرحبا بكم. الجديد يوميا، يندم اللي ما يشريش على محلات اسطنبول. مرحبا بكم خاوتنا، ال partage commentaire 180، الزربيه خاوتنا 180 بسومه الصرف، سومه الصرف ارحي يا madame. Partage احكي لي ensemble، اللي بغى ensemble هكذا راهي كاينه، افتح لنا مليح بك ربي يحفظك، خلي الزبائن الكرام يشوفوا السلعة ويتمتعوا خاوتنا. راح نعطيكم معلومة بك، سهلوا علينا البيع خاوتنا. اللي عجبتها كشما موديل دير capture d'écran باش تجيكم سهلة خاوتنا، باش يسهل علينا البيع ليه تدي حاجتك وما تحيرش روحك. مرحبا بكم. ال des sandales خاوتنا 70,000 تدي زوج ب 150، des sandales 3 pièces 70,000 تدي زوج ب 150,000. عفوا 130,000، عفوا des sandales 70,000 تدي زوج ب 130. راني غلطت نعتذر منكم. هذو خاوتنا راه السعر تاعهم 70,000 تدي زوج ب 130. Tapis couloir خاوتنا 230 بال rond تاعو بسم الله تبارك الرحمن. والزربيه 180,000. Tapis couloir اللي ما فيهاش ال rond ثاني سعر ما شاء الله خاوتنا، كمية كاينه، ال quantité كاينه، السومه كاينه، imbattable. بارطاجيونا live بك، خلي الناس كامل تستفاد. الزبائن الكرام 58 ولاية dédicace لكم، مرحبا لكم، ابقاو معنا. السلعة راهي مازالت والكميه مازالت. انعم وراي هاي اللي ما فيهاش ال rond، ورينا اللي ما فيهاش ال rond خاوتنا. العمال راهم لاتين، رانا ما قدرناش نحلوا السلعة كامل، حبينا نديروا لكم لمحه خفيفة بصح نوريو لكم دوك، نشقاو معاكم نتعبوا معاكم باش نوريو لكم السلعة و l'affaire وال promotion بسم الله ما شاء الله. Tapis couloir 3 متر وحدها وسومه imbattable، سومه ما شاء الله. ارحي اللوز اللي عندها طب، شوف الله يبارك، شوف شحال نديروا له السومه، سومه سومه. سومه imbattable، سومه ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يحفظكم. شوفوا سومه، راح ندير لكم سومه تستاهلوها، خلي الناس كامل تستفاد. السعر تاعو خاوتنا، شوفوا راح نرحيكم السوق، نرحيه نرحيه خاوتنا. السعر تاعو اسمع مليحه، 160 فقط، 160. ارحي يا مدام، مرحبا بكم خاوتنا. ارحي اللوز، ارحي ارحي ارحي، اروح اروح رفيق، اروح افتح لنا حبات. بسم الله ما شاء الله، partagez لنا live le maximum. الزبائن الكرام، 58 ولايه، مرحبا بكم عند محلات اسطنبول. الجديد يوميا. هذه خاوتنا السعر تاعها tapis couloir وحدها 160. اشفاونا على les prix خاوتنا، 160 الف فقط، tapis couloir وحدها 160 الف، السعر 160. افتح خلي خاوتك يشوفوا، مرحبا بكم. ما شاء الله. بسم الله تبارك الرحمن، tapis couloir 160، 3 متر، مسنتر مكنتر، مرحبا بكم. بسم الله ما شاء الله، زيد ورينا واش كاين. روح نوريك شوية الزور، اروح. partage partage، ربي يحفظكم. مرحبا بكم خاوتنا الزبائن اللي موالفين دعمونا، مرحبا بكم. 58 ولايه، السلعة بال quantité و les lives خاوتنا، السلعة راهي تدخل 3 كماين 4 في النهار. ارحي اللوز ارحي، ما يباتش، السلعة يوميا كاينه. بسم الله تبارك الرحمن. روح نحكيو لهم على هذه شويه. احكي لنا شويه. ساعة اليوم. اليوم ال live خاوتنا، بقاو معانا، ال live فيه ساعة اليوم، ابقاو معانا، روحوا معانا بشويه، سعفونا، رانا معاكم الليلة ساهرين معاكم، مرحبا بكم. ال partage. tapis كوزينه، احكي لي على ال tapis كوزينه هذه شحال سومه ارضه؟ هذه خاوتنا الكبيرة وزوج صغار، السعر تاعها 80000. روح ارحينا ارحينا، 80000 هذه، السعر تاعها 80000، quantité كاينه ومرحبا بكم. روح 80000. les motifs خاوتنا، خاوتنا les motifs، بسم الله ما شاء الله. هذه 80000، 3 pièces 80000. نكملوا مع هذه 80000. 80000، ارحي 80000، بسم الله تبارك الرحمن. ال partage، les j'aime خاوتنا، كيما نعرفكم، روحوا لنا بال partage، les j'aime، les commentaires خاوتنا. بالنسبة لل tapis couloir، السعر تاعها ال tapis couloir 160 وحدها، 160 الف. اشفاونا على les prix خاوتنا، 160 الف tapis couloir وحدها 3 متر، السعر ما شاء الله. زيد وين نروحوا؟ دير لهم ال pack. ال pack طلع لنا السومه، شحال نديروا لهم السومه؟ 180. 180، زيد. ومعاها tapis couloir تاع 160. tapis couloir 160 وزيد لها الزربيه 180 وال descente لي 70000، 70000، 400000، pack ب 400. طرف فيه، شوف زربيه خاوتنا، زربيه، شوفوا زربيه كيما هذه و tapis couloir وزيدوا لها descente lit 3 pièces، كيما راكم تشوفوا السعر تاعو ب 400000 فقط. ارحي ما يباتش، مرحبا بكم. فيهم مليح ومن بعد نروحوا. فهمهم فيه، ورينا les modèles باك، وضح لنا شويه. ابقاو معنا خوتنا، راه كاين جديده، راه مازالت السلعه، ال couettes، ال draps parfumés، كاينه كاينه السلعة وكاينه لاف. روح بس عندنا زربيه خاوتنا، زربيه، زيد. وعندنا ال tapis couloir، tapis couloir اللي وحدها خاوتنا، باش تفهموا مليح، tapis couloir راهي كاينه بال rond وكاينه اللي وحدها، السعر راه ماهيش كيف كيف. tapis couloir اللي وحدها السعر تاعها راهي 160، رانا رحينا لها سوقها سومه ما شاء الله، وزيد لها descente lit 3 pièces. قلش دارك وعمر دارك واحكي لجارك. ارحي يا مدام، مرحبا بكم. 400 الف كيما راكم تشوفوا، descente lit 3 pièces، tapis couloir 3 متر، وزيد لها زربيه 1.60 على 2 متر 10 بالسعر تاع 400 الف فقط. pack خاوتنا، pack ب 400 الف. مرحبا بكم خاوتنا احبابنا. زيد روح باش نروحوا لهم مني، ابقاو معنا برك خاوتنا. ال partage، اللي partager، commenter، يدير j'aime، partage، ال commentaire، j'aime، راه يستفاد معنا. زربيه هديه. احكي لنا على الزربيه الزوره الخشينه خاوتنا، deux places، سومه بسومه الصرف وانت شاري زرب زوره. بسم الله ما شاء الله، الزوره خاوتنا ما تحكيش، الهبال الهبال. شحال السومه؟ شحال؟ بسم الله ما شاء الله. ارحي لنا السوق، ارحي لنا، نحبك ترحي لنا السومه، السومه نحبوها ارض ارض ارض. بسم الله ما شاء الله، خلي خاوتك الزوالي يتغطى. شوفوا السلعه، الله يبارك ما شاء الله، بسم الله تبارك الرحمن. هذه خاوتنا سومه ما شاء الله، هذه deux places و prix imbattable. وعندنا فيها quantité جملة كاين. quantité بالقوه، بال quantité، الهضرة quantité خاوتنا، détail جمله. مرحبا بكم، المحلات غنية عن التعريف، وال prix راه prix هايل، الله يبارك. شحال؟ 5 بمليون، 5 بمليون، حبه ب 220، 5 بمليون، 5 بمليون تسقام لك ب 200 الف و deux places وخشينه، ما تامنش عقلك، هذه qualité ما شاء الله. اغتنموا الفرصه، راهي سومه سومه. شوفوا بمناسبة حلول العام الجديد راهي اسعار ما شاء الله، اسعار لا مثيل لها. بسم الله تبارك الرحمن. حتى 31 ديسمبر. محلات اسطنبول راهي تدعم فيكم خاوتنا، مرحبا بكم، السومه imbattable. لا زيد واش تخلى؟ روح لي شوف لك. الزربيه خاوتنا، او profitez l'occasion خاوتنا، نهار السبت نحبكم بقوة ان شاء الله. dix cendriers 70,000، تدي زوج ب 130. روح لنا، وش هي هذه هنا؟ cache canapé هذه. cache canapé، سومه ما شاء الله، سومه imbattable، هايله، الله يبارك. الالوان فيها les couleurs خاوتنا، هذه راهم بيعوا منها قبيلة على هذيك اللي فيها les couleurs، فيها ال grenat، فيها البيج، فيها ال marron، فيها les couleurs ما شاء الله. معليش معليش، خليها لها تطيح على روحها. خلي partage partage، ربي يحفظكم ان شاء الله، خلي الناس كامل تستفاد. المستفيدين اليوم راهم بقوه، الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم، ارواحوا المحلات اسطنبول، نفرحوا بكم والسومه imbattable. اللي partager، commenter في ال live هذا يستفاد معنا. زربيه ارحي ما يباتش. واش هذه الزوره؟ الزوره هذه في الخشينه، هذه فيها الخشينه وفيها الخفيفة عليها شويه. والسومه، السومه، احكي لي على السومه، لازم ترحي لنا السومه. سومه ما شاء الله. هذه خاوتنا السعر تاعها في الخفيف، كاينه deux modèles، كاينه الخشينه فيها 3 كيلو، خاطر هذه راهي بالميزان، كاينه تاع 3 كيلو 250، وكاينه اللي قل منها في الميزان راهي دير 180 الف، السعر تاعها 180. les couleurs فيها ال bleu، rouge brique، ال rouge، ال crevette، ال marron، الوان راهم كاينين، شبعه بحر تاع les couleurs. روح روح، احكي لي tapis كوزينه 3 pièces وال quantité خويا، اهدر على ال quantité. كي تقول quantité تقول محلات اسطنبول، الكمية اسطنبول العالميه. مرحبا بكم خاوتنا. نقول له هذه راهي cuir من l'arrière. هذه راهي cuir خاوتنا، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. هذه يا مدام راكي كي تحطيها ولا تغسليها في la machine راهي ما تفسدش، راهي qualité ما شاء الله. شوف اللي عجبتها كشما couleur دير capture d'écran. هاي فيها ال marron، ال beige، ال rose، les couleurs الكمية كاينه ما شاء الله. شوف ال marron كافو، ربي يبارك ما شاء الله. زيد زيد les couleurs خاوتنا. هذه ال prix تاعها، الحجم الكبير راهي كبيره، القياس كبير، وال prix تاعها ثاني ما شاء الله. السعر تاعها 90,000، السعر ما شاء الله 90,000 خاوتنا، 90,000. شوف الحجم، وري لهم ال troisième تاعها، وري لهم و la qualité الخشينه. ها 90,000 خاوتنا، 3 pièces ب 90,000. ها 3 pièces ب 90,000، سومه هايله الله يبارك. ها كاينه الكميه، ها كمية ارواح، راهي بحر تاع les couleurs، les motifs راهم كاينين، راهي الله يبارك. بدل لهم بدل لهم، خلي يشوف خاوتنا. من بعد رانا نزيدو نحط لكم الصور باش نسهلوا عليكم المهمه. اللي بغات تشري زربيه، des cendriers، منا من هي تجيب ال capture d'écran يعطيو لها ليه ليه. شوف شوف ال commentaire اللي فيه بزاف les j'aime، حط له حبه كيما هذه. شوفوا خاوتنا، رانا راح نزيدو لكم ال cadeau deuxième. اللي commenter، اللي شوف ال commentaire اللي فيه les j'aime بزاف راه يستفاد معنا tapis كوزينه. يلا روحوا علينا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتنا الزبائن، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا السلعة الله يبارك، بالكمية تهبط السلعه، بال quantité. ها لهنا راهي ال couettes، ال drap، سلعه ما شاء الله. الزربيه خاوتنا دخلت هذه قوه، الله يبارك، زربيه اناقه، الاناقة تتكلم خاوتنا. هذه زربيه modèle qualité واحد اخر هذه. ارواح منا، ارواح معنا اكرم، ارواح ارواح، بسم الله ما شاء الله. هذه خاوتنا qualité، هذه qualité ثاني ما شاء الله، هذه قوة الله يبارك. فتح لنا les couleurs، افتح les couleurs، خليني منك، ربي يبارك ما شاء الله. les couleurs تاوعها ما شاء الله، افتح لنا les couleurs، قوة الله يبارك. في البيت شوف القيس تاعها خاوتي خواتاتي، راي هذه القيس تاعها مترتين وعشرين على متر وستين. عشاق ال gris، عشاق البيج، عشاق ال simple، الناس ال classe، مرحبا بكم. السومه راهي بسومه الصرف، هذه ثاني راهي qualité هايلة وسومه ما شاء الله. ها les couleurs، les couleurs ما شاء الله. زيد افتح لنا حبه rose ولا حبه، افتح لنا حبات هكذا ليه ليه. هذه خاوتنا qualité ما شاء الله. partagez لنا les commentaires من فضلك. les couettes تاع الاطفال كاينين اختي، مرحبا بكم، مرحبا بك اختي، مرحبا بكم خاوتنا احبابنا، راكم بارك الله فيكم. les commentaires تاعكم الشابين ربي يحفظكم ان شاء الله. افتح لنا تشوف او rose، هذا مسلسل حلقة ورا خوتها، منا وجاي راي حلقة ورا خوتها. شوفوا السلعة، شوف مسلسل كل يوم حلقه، كل يوم affaire، كل يوم جديد، وكل يوم ال promotion. الله يبارك. هذه الله يبارك تحفة تحفة تحفة. دخلتنا تاع الدوش هذه، ها ابي هبطوا فيها هذوك، ورينا تشوف l'échantillon تاعها. هذه راهي في الوزين، ما كانش quantité كبيرة، واش هو بالك غدوه ان شاء الله والله راهي يزيد تكون كاينه quantité فيها. هذه السومه تاعها ما على باليش شحال السومه تاعها، شوف لنا ترى السومه لا تاع عن بالك. 80000. 80000. هذه في la qualité الكبيرة والمليحه، 3 pièces 80000. دورنا هكذاك صحيح 80000. ها هذه خاوتنا ما شاء الله، ها motif ات هبال الله يبارك. 80000 في الفيرساتشي هكذا، ربي يبارك ما شاء الله، في البيج في ال gris. ها شوفوا les couleurs تحفه. هذه راهي 80000 السعر تاعها. هذه تاع الكوزينة تاعها، ها كوزينه ثاني في la qualité هذه. شوف الكوزينه، قال شوف. كوزينه خاوتنا، قلشي كوزينتك ها مدام ومرحبا بك. شوفي هذه خاوتنا راه جايكم حلول رمضان ان شاء الله الكريم بالصحة والهنا عليكم. قلشوا الكوزينات تاعكم، شوفوا الله يبارك ما شاء الله، les motifs هبال، les motifs و les couleurs الله يبارك ما شاء الله. هذه راكي تغسليها anti-tache، ما تحكمش الوسخ منها من هياك على بالك. هذه راهي تتغسل في la machine عاديه، ها الله يبارك. هذه ما شاء الله. زيد واش كاين؟ des sandales تاع les marques. خاوتنا les des sandales انواع واشكال، راهم من 70000 ورحي اللوز 70000، و les modèles راهم يتفرقوا كل موديل وسمته. هذا الله يبارك ما شاء الله. غوتشي. او قوة الله يبارك. هذا تاع les marques هذا، وكاين حتى couettes assorties كيف كيف. Couettes assorties. ابقاو معنا، partage، commentaire. مرحبا بكم خاوتنا. نهار السبت راه solde عالمي، يوم السبت ان شاء الله. الجمعة ما نخدموش خاوتنا، السبت بحول الله راهي كاينه promotion ماهيش normale خاوتنا. ما نقدروش ندخلوا لكم للمحلات، راهم كاين الغاشي، راهي كاينه الفوطه، ال sortie de bain، ال couvre-lit، راهم كاينه السلعة كاين. شوفوا الله يبارك، هذو تاع les marques راهم كاين انواع واشكال، انواع واشكال. وال tapis couloir هذه موديل ثاني جديد الله يبارك، assorti تاعهم هذه الله يبارك ما شاء الله. tapis enfant ثاني ما شاء الله، tapis enfant الناس اللي جات تحوس عليها ما لقاتهاش راهي disponible، والسومه هايلة الله يبارك. هذه وش حل تشوف هذه، هاي الله يبارك tapis enfant 150000، 150000. وانت زيد افتح لنا كشما motif تاع اولاد، فيها 3 dimensions، فيها هذه فيها الصغيرة والكبيرة، والكبيرة خلاص فيها الحجم الكبير خلاص سومه اكثر. راه عندنا ال dimension هذه، فيها ال dimension هذه ما شاء الله بارك الله فيكم. Partage les commentaires خاوتنا، اللي partager commenter يدير j'aime يستفاد معنا زربيه بحول الله. روح خاوتنا راهي كاينه فيها ثلاث مقاييس، الاسعار راهي مش كيف كيف باش تفهموا برك، اللي يجي من بعدها يشري منها باش يعرف السعر، باش من بعدها ما نعياوش برك، كاين اسعار بزاف باش نفهموا. هذه خاوتنا شوفوا الله يبارك، هذه راهي الحجم الكبير، راهي قد الزربيه الكبيرة، وكاينه الصغيرة خلاص، وكاينه هذه ها متوسطه. والسعر راه من بعد ندرسوكم الاسعار، نحط لكم كلش الاسعار تاعهم. روح هذيك 180000، هذه 180000 خاوتنا. هذه الكبيرة هذه راهي قد الزربيه تاع 180، هذه راهي 180000. و les motifs راه فيها les motifs، السعر تاعها الحجم الكبير 180، وعندنا هذه 150، وعندنا هذه دوك نشوف لكم السعر تاعها. السعر ثاني ما شاء الله، هذه صغيرة خلاص، صغيرة خلاص، والمتوسطة ال moyen، وعندنا كيما هكذا كيما راكم تشوفوا. ها هذه الكبيرة خلاص السعر تاعها هذه خاوتنا 180000، وهذه المتوسطة 150، والاخرى logique راه يقل منها في السومه. Tapis couloir هذا في la qualité 3 وال quatre. افتح لنا حبه في ال quatre mètres يشوفوها. سومه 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 هايلة. افتح لنا ال quatre وورينا اللي عنده couloir فيه 4 متر. ها اوه الله يبارك، هذه الله يبارك ما شاء الله. وال rond la qualité، احكي لي على la qualité تاعها، هذه هايلة. والسومه سومه سومه، شوفوا prix imbattable 250 4 متر. خاوتنا هذه راهي 4 متر، راهي افهموا مليح 4 متر ومعاها واحدة rond 250. زيد افتح لنا حبه اخرى زيد. يا les motifs راهم كاينين كاينين خاوتنا، رانا كان نبداو نفتحوا لكم رانا ما نخلصوش حتى العشاء. ها des motifs هبال الله يبارك، لوزين ما شاء الله خاوتنا، هذا ربي يبارك سلعه لوز. شوفوا الله يبارك، شوف اوه في البربر هذه قوة الله يبارك خاوتنا. ال quatre mètres تاع الموديل هذا 250. اشفاونا على الاسعار خاوتنا، بعد رانا نصوروا نحط لكم les photos، خاطر ما قدرناش نحلوا لكم كل السلعة كاينه بزاف الله يبارك. هذا كامل بفضل المولى عز وجل خاوتنا والدعم تاعكم. اخشينا الله يبارك، الله غير ما شاء الله. هذه اقسم بالله خاوتي مانيش نشكر في سلعتي والله، هذه اقسم بالله غير مليحة. ها هذه خاوتنا ننصحكم بها. وراكم تجيو وتشوفوا la qualité. يا روح وشي ولا tapis الكبيرة لك، tapis الكبيره، هاي tapis صغيره، انا نهبطوا فيها، راهي كاينه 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 quantité، الله يبارك. و les motifs، les motifs مدروسين، الله يبارك، ما كاينش اللعب. وهذه الكبيره، الكبيرة تاع الصالو زادت دخلت. وين راهي تاع الصالو؟ وين راهي؟ افتح لنا الصالو حبه ولا زوج، خلي يشوفوا. بارطاجيونا ال live. عيينا اليوم عيينا، معليش خاوتنا، تستاهلوا كل خير. احنا نعياو على جالكم وانتم خاوتنا قلشونا ب les j'aime، les commentaires، les mots. اوه الله يبارك، عندك موتيفات ما شاء الله، موتيفات مدروسين، الله يبارك. افتح لنا هنا في الارض، هاي كاينه هنا، يفتح ليه ليه، معليش خلي يشوفوا، خلي يتمتعوا. اللي عجبتها كشما motif، هذه راهي 3 على 2، ما تلقاوهاش 3 على 2 قد قد، راهي ناقصه. المهم الكبيرة تاع الصالو، هذه هي تاع الصالو. افتح لنا كشما حبه اخرى. شوفوا الله يبارك، اسعار ما شاء الله وموتيفات هبال وسلعه جوده ذات جوده عاليه. وقلشوا دياركم خاوتنا، قلش صالوك بالسومه imbattable، سومه هايلة. شوفوا في الباش خاوتنا، شوف شوفوا الله يبارك، عندكم عييت وانا نهضر خاوتنا، بسم الله ما شاء الله، سلعه هايلة، سلعه ما شاء الله و prix imbattable. الكبيرة هذه ثاني سومتها ما شاء الله 300. با با با، السعر عن بالك هبال، 300,000، 300,000. والله غير la qualité هذه ب 300,000، اقسم بالله غير ما شاء الله 300,000. والله غير سومه ماهيش normal، سومه ما شاء الله خاوتنا، هذه راهي 300,000، 300,000 خاوتنا، السعر تاعها الحجم الكبير 300. مرحبا بكم، هذه او بروفيتيو l'occasion. غدوه نهار السبت ان شاء الله، الجمعة خاوتنا رانا راه المحل مغلق. شوفوا المزرعة الله يبارك خاوتنا، الجمعة رانا مغلق المحل، يوم السبت بقوة الله يبارك ما شاء الله خاوتنا. هذه راهي 300,000، من بعد نحط لكم les photos. ربي يحفظك اختي، بارك الله فيكم الزبائن الكرام، مرحبا بكم و dédicace ليكم. زيد ورينا واش دخل منا، ارواح ترى منا ليه ليه. ابقاو معنا برك خاوتنا باش نوريكم، نديرو لكم لمحه على السلعة اللي دخلت. السلعة مازالت، ال quantité مازالت، السعر imbattable، سومه ما شاء الله خاوتنا. ونجيبوا لكم اللوز المحبوب المفقود اللي ما تلقاوه في حتى بلاصة، راه disponible عند محلات اسطنبول بسومه الصرف. ارحيم مرحبا بكم. العرايس ثاني رانا تفكرناكم وما نسيناكمش، les couettes تاع les marques اللي تحبوها راهي دخلت، تاع بلاصة ثاني زادت دخلت. ال drap فيتنام مش بدلنا حبات ليه ليه برك، معليش خلينا نوريو لهم السلعة à peu près. ما تحلش هكذاك تفزت السلعة، ها تفزت هكذاك باش ما تغبرش، خليها في l'emballage تاعها. روح افتح لنا ال drap تاعها، افتح لنا، افتح لنا، اروح اهبط لهنا، افتح لنا ال drap. اوه فيتنام ال drap خاوتنا تاع les marques والاخر، السعر 180 تاع الكارطون، 150 تاع الشاطال. اوه الله يبارك خاوتنا، السلعة خاوتنا مازلنا ما هبطناش، ها دوك تهبط من بعد نحط لكم الصور. والله ما قدرنا نصور لكم كلش، انا بغيت نصور لكم كلش تشوفوا، mais الله غالب الله غالب الله غالب، السلعة كاينه وما قدرناش نصور لكم كلش. هذا خاوتنا 180. ال couette خاوتنا لاكوست الفيتنام الاصلية 250، 250,000 السعر تاعها، 250,000. روحوا لنا بال partage، لي بارطاجي في ال live هذا، كونت بارطاجي commenter يدير j'aime، راه يربح معانا زربيه هديه. او couette هذه الفيتنام الاصلية، روح اكرمها الله يبارك ما شاء الله، السلعة هايلة. couette خاوتنا تاع الفيتنام الاصلي 350,000، صح هذه couette ما شاء الله، couette فيتنام حاجة ليكس، حاجة originale. les motifs راهم كاينين، راهي كاينه جغجوغه تاع les motifs، ارواحوا وخيروا. شوفوا الله يبارك les motifs ما شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. مرحبا بكم، partage commentaire ومرحبا بكم خاوتنا. رانا درنا لكم لمحه على السلعة اللي دخلت، راهي كاينه واحد 3 كمين ولا 4 تاع سلعه، وراهي مازالت يوميا راهي تدخل بضاعة. رانا كنا ما نوصلوش باش ندير لكم les lives، كنا شوية لاتين الله غالب. من اليوم فصاعدا اسعار ما شاء الله ثاني، راهي اسعار هايلة الله يبارك، اسعار رانا زدنا نقصنا لها على الوقت اللي فات. بسم الله ما شاء الله، ال couette هذه 350 راهي disponible، بسم الله ما شاء الله. tapis couloir des chandeliers، tapis كوزينه، راهي كاينه سلعه tapis تاع الاولاد، ربي يبارك ما شاء الله. اغتنموا الفرصة، راه الجديد يوميا، السلعة سلعه ما شاء الله. شكرا على المتابعة خاوتنا، روحوا لنا بال partage، روحوا لنا ب les j'aime باش نديروا لكم prix ما شاء الله. السلعة هايلة الله يبارك. هذا ال panneau دخلنا panneau هذا 100,000 ثانية، سومتو 100,000. panneau هذا خاوتنا السعر تاعو 100,000. اغتنموا الفرصة خاوتنا، مرحبا بكم. descente les tapis كوزينه، ال couette تاع 250 ثاني راهي disponible، الزربيه الخشينه. مرحبا بكم خاوتنا، بارك الله فيكم، شكرا على المتابعة وربي يحفظكم. انتظرونا باذن الله، راه مازال السوق، مازال ال promotion، les lives الجايين سلعه ثاني ما شاء الله. هذا cache canapé، cache canapé خاوتنا، هذا رانا نسيناه، ها هذا ثاني qualité ما شاء الله، qualité قوه، qualité تحفه، الله يبارك. partage، les commentaires، les j'aime، ما تبخلوش على خاوتكم، ومرحبا بكم وربي يحفظكم ان شاء الله. اسعار ان شاء الله رانا ندير لكم اسعار، ارواحوا ما تندموش. كي تجي المحلات اسطنبول تلقى ال quantité، مش هضره برك خاوتنا، ماناش نهضروا باش نهضروا، نهضروا باش نوفروا لكم السلعه. السلعة كاينه والكميه كاينه والزبائن الله يبارك راهم بقوه. مرحبا بكم، شكرا على المتابعه، ربي يحفظكم. الكمية كاينه وال prix imbattable، disponible ال quantité وال prix هبال هبال هبال. شكرا على المتابعه، بارك الله فيكم وربي يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.